انك قلبتي كذا، تحولتي. وخر. ممكن خشم؟ خشمك حبيبي، حبيبي والله، والله خشم، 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 حبيبي خشم ثاني، خشم ما في. حبيبي. كيف حالك؟ اخبارك؟ تمام، قدك وينك؟ من متابعينك ترى. أما متابعين، المتابعين يعني. من متابعينك. احلف. اقسم بالله. من اي نوع من الجن انت؟ اوه، VIP هذا. السلام عليكم. انت احسن واحد انت. حبيبي. السلام عليكم. والله اكلوا السم مني. يلا يا حبايب، يلا. اكلوا السم مني يا جبان. لا تلمسي. تفتكروا مغامرتي ذيك اللي كانت في البير في مزرعة في خلاص اللي كلها خيول؟ ما قلت هناك أنا المفترض يكون في المزرعة هذه كابتن أبرار. تعرف من هي كابتن أبرار؟ أنا ما قد شفت يعني فارسة زي مين؟ أبرار. مرة ما تنفع تروح المزرعة أنت هناك. لا لا، حروح معك. مرة ما ينفع. كابتن أبرار أول فارسة سعودية وطلعت رخصة فارس. فارس كتبوها فارسة ولا فارس؟ والله ما أدري، تصدق خليني أتأكد من البطاقة. بس يا أبرار مرة ما ينفع، يا كابتن أبرار. يا كابتن أبرار. مرة ما ينفع لك تروحي أنت المزرعة دي. ليش؟ جن. خليني أروح طيب، نجرب مغامرة. يا دوب، يا دوب عندي سيسي، جن. ايوه، وايش كمان؟ بقعة، يعني على قدي يعني. أما أنت لا، فارسة. فرصة سعيدة مرة إني شفناك يا أبرار، الله يسعدك كابتن. وأتمنى لك إلى الأفضل كابتن أبرار. ابحثوا في النت، اكتبوا كابتن أبرار، تطلع لكم كل بياناتها. Yes. كويس الحلاوة؟ حلوة. شوف ها. يا قوية، يا قوية. ايش؟ التحدي على 100 عقرب، أكل 100 عقرب. تاكل 100 عقرب؟ 100 عقرب. أنت متأكد؟ متأكد. الحين هذا بطنك؟ أكيد، الحمد لله. 100 عقرب. تفتكروا المغامرة ذيك اللي فيها الضبع اللي جرمد أبو شوك لنا؟ هذا اللي يبغاله أحمد تونسي. عيوني لك. أنا عارف إن الأستاذ طارق الدخيل بيتابعني، أنا عارف. إن شاء الله بنجيك المزرعة. بإذن الله. وبننزل البير، تتذكر الثعبان ذاك اللي قص الحمار؟ تتذكروا البومة هذه؟ الله. لا تطالع كذا، لا تطالع كذا، أقول لك. خشمك، خشمك، خشمك. ايوه. والله، والله بيعض. ايوه كذا. طبعا الركن هذا عنده حيوانات كتكوتة زي كذا. خشمك. لازم اعلن للرجال. ابى احط رقمك لكل حبايب ياسا، اذا احتاجوا اي شيء من الحيوانات هذه الاليفة في اي event او اي مهرجان، صح؟ ايوه، حتى حبيبي. ايجار. حياكم الله. اسف ترى الانترنت هنا ما ماشي، بس الرجال هذا فزع لي. يا ربي يسعدك. ملخبطه جت سنابات، عيدوها من جديد حتفهموا كل شيء. والله اسف. وصلني فين؟ عند السيارة. ها؟ عند السيارة. انت مين؟ ها؟ انت جن ولا بشر ولا ايش؟ كله. ايش دراك من سيارتي هناك؟